بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزانہ صبح اٹھ کر ان دعاؤں کو ضرور سن لیں۔ ان دعاؤں کے پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو پورا کر دے گا، آپ کے پورے دن میں برکت ہوگی، آپ کے اوپر اللہ کی خاص رحمت ہوگی، اللہ آپ سے راضی ہوگا، آپ کے گناہوں کی بخشش ہوگی، آپ کے رزق میں برکت ہوگی اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا۔ دعائیں سماعت فرما لیجئے، اور ہو سکے تو ان دعاؤں کو میرے ساتھ بھی ایک مرتبہ مل کر پڑھ لیجئے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون
لكم دينكم ولي دين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا ناصر يا منتصر سبحان أرحم الراحمين. يا بديع يا رفيع سبحان أرحم الراحمين. يا بارئ يا مصور سبحان أرحم الراحمين. يا حليم يا كريم سبحان أرحم الراحمين. يا حليم يا قديم سبحان أرحم الراحمين. يا حليم يا كريم سبحان أرحم الراحمين.
یا حکیم یا قدیم سبحان ارحم الراحمین۔ اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔ تو ان دعاؤں کو روزانہ صبح و شام ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیجئے اور ضرور سن لیجئے۔ ان دعاؤں کے پڑھنے سے آپ کے گناہ بھی معاف ہوں گے، آپ کے دن میں بھی برکت ہوگی، آپ کے اوپر اللہ کی خاص رحمت ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، اور آپ سب سے التماس کرتی ہوں کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیجئے۔